يا صباح الفل والورد والياسمين على عينكم الحلوة. النهارده بقى هنعمل احلى كشري. كشري الحلة واحدة بس عايزة اقولك طعمه تحفة جدا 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 فوق ما انت تتخيلي. مختلف جدا تماما، وكمان طعمه حلو جدا، وكمان هيوفر علينا مواعين كتير وحلل كتير. يلا بينا هنشوف هنعمل ايه. هنسمي كده بالله ونصلي على الرسول. ولو عجبكم فكرتنا ما تنسوناش في اللايك وكومنت حلو منكم، بجد بيفرحني جدا. وزي ما انتم ما شايفين كده انا حمرت البصلة. طبعا المقطع دوت ما جاش من الاول وانا بنزل البصلايه. طب انا هنا حطيت شويه كده من الزيت حلوين، وبعد كده بدات ان انا نزلت البصلايه. ولا بتحطي ما تحطيش خالص ولا دي ولا نشا، بتحطي عشان البصلايه تتحمر معاكي وتبقى حلوه جدا. بننزل البصلايه وبعد كده بتبداي ان انتي بتقلبيها بعدها بشويه. اول ما تدي كده تبدا تدي لون، تبداي ان انتي تقلبي فيها عشان تتحمر معاكي وتبقى مقرمشه كده وحلو. زي ما انتم شايفين هبدا ان انا بطلعها بالشكل اللي انتم شايفينه ده. هاخد شويه بقى من الزيت عشان خاطر هنعمل بيه الصلصه وبقيه الكشري بتاعنا. يلا بينا هنشوف هنعمل ايه بعد كده. هنحط بقى الشعريه. بعد ما خدنا كده شويه من الزيت هنحمر كده الشعريه بتاعتنا. هنشوح كده بقى الشعريه لغايه ما تدينا اللون الذهبي الجميل. بعد كده بقى هبدا ان انا انزل بقى معانا. طبعا العدس لازم ان احنا نبقى ناقعينه قبليها بربع ساعه. يعني نحط كده ميه تكون سخنه على العدس عشان خاطر يطرى معايا كده شويه، لان طبعا العدس بياخد سوا عن الرز. فعشان ان احنا بقى نتفادى الحته ديت، ويبقى مثلا العدس يبقى لسه ما استواش والرز يستوي قبل العدس، فلازم ان احنا بننقعه قبليها. وفي ناس كتير قوي ان هي بتسلقه، بس انا بصراحه الطريقه دي حلوه جدا وسهله وبسيطه. يعني احسن لما تسلقي العدس كده، احسن ان انت تضيفي عليه الميه تكون سخنه وتسيبيه كده ربع ساعه تلاقيه طري معاكي ويبقى حلو جدا. وبعد كده نزلت طبعا الرز بقى نبقى غاسلينه كده ومصفينه. وبعد كده هبدا ان انا اضيف عليه المكرونه اللي هي الصغيره، اللي هي التحمير اللي هي الصغيره. هبدا ان انا بقى اشوح كل الكلام ده بقى في قلب بعضه. الرز بقى مع الشعريه مع العدس هنقلبهم كده مع بعض. وبعد كده هبدا بقى ان انا اقول لكم هنضيف بقى بعد كده. طبعا هنضيف الميه، لكن هنضيف فيه حاجات تانية لسه ما ضفناهاش. بقيه المكرونه هنقول لكم هنضيفها ازاي. هنقلب كده كويس جدا مع بعض. وبعد كده هنبدا ان احنا بقى هننزل طبعا المية كده بقى تكون بتغلي على النار، ونبدأ ان احنا نسقي بيها كده بقى الكشري بتاعنا. زي ما انتم شايفين كده بالظبط لازم ان المية تكون بتغلي. طبعا كده ننزل بقى المية. ولسه هنحط بقى بقية المكرونة بتاعتنا. هنقول لكم هنحط المكرونة اللي هي القلم، وهنحط كمان المكرونة اللي هي الاسباجيتي. هنحطها كده في الاخر من على الوش. معانا هنا بقى الصلصة هنعمل الصلصة. عايزة اقول لك احلى صلصة لما تخشي كده محل الكشري وتقولي الله على الريحة الجميلة. ريحته قلب الدنيا وريحته تحفة جدا. انا النهاردة اخليكي تعملي احلى صلصة كشري. كنت باكل في محل كشري وقال لي على طريقة الصلصة بتاعتهم اللي بيعملوه بيها تحفة جدا. هقول لكم عليها دلوقتي وتركات مهمة جدا، واستنوا معايا هنشوف هنعملها ازاي. معانا هنا طبعا حطينا المكرونة زي ما انتم شايفين من على الوش. هنبدأ بقى ان احنا نحط لها بقى التوابل بتاعتنا، وهنقول لكم هنحط على الكشري. طبعا معانا الزيت. خدنا اللي هو الزيت بقى اللي هو بتاع البصلة. اللي احنا واخدينه من البصلة بتاعة الكشري. وبعد كده حطيت معلقة من الثوم المفروم هنشوحها. ومعانا طبعا الكشري نزلت كده بقى شوية كده من المية. حسيت ان هو عايز مية تاني، وحطيت كمان مكعب مرق الدجاج. هنحط بقى ملح وكمون وهيبقى تحفة جدا. في ناس كتير قوي بتحب تحط ملح وكمون بس، لكن انا بحب ان انا طعم كده الكشري بتاعنا ويبقى طعمه حلو جدا. طبعا نزلنا بقى التومه. هنبدا ان احنا نشوحها زي ما قلنا بالزيت اللي احنا واخدينه من البصله مع معلقه التوم المفروم. هنشوحها كده تشويحه كده بسيطه، ما تغمقهاش قوي. هنحط بقى ربع كوبايه من الخل زي ما انتم شايفين كده. وبعد كده هنا معانا برضو الكشري نزلت بقى المكعب مرق الدجاج والملح والكمون. لكن معانا هنا بقى هنبدا ان احنا بقى هنسويه كده، وهنبدا ان احنا نغطيه يغلي غلوة. ونبدأ ان احنا نوطي عليه النار خالص تماما زي اكنك كده بتعملي الرز بالظبط.
بعد كده معانا بقى ايه الصلصه بتاعتنا، حطينا معلقه من الصلصه اللي هي صلصه هاينز، وبعد كده نزلت بقى ايه العصير الطماطم، وبعد كده نزلت بقى ايه مكعب مرق الدجاج والملح، وهسيبها ان هي تتسبك شويه. بس لسه هنحط التركات بتاعتنا زي ما قلت لكم، اللي انت تشمي ريحه الصلصه تقولي الله بجد ريحه الكشري دوت حلوه جدا، وطعمه كمان اكيد حلو جدا. تعالوا بقى ايه هنسيبها كده شويه، وهنقول لكم هنحط ايه تاني على الكشري عشان يدي ريحه حلوه وطعم كمان حلو جدا. هنا بقى معانا الكشري بتاعنا بدأ ان هو يشرب، بس لازم ان احنا نقلبه كده تقلبتين، وبعد كده بنبدأ ان احنا نسويه كده ونسيبه على نار هاديه جدا جدا جدا. عايزه اقول لكم تحفه جدا، والمكرونه ما شاء الله طالعه جميله جدا، ولا معجن ولا اي حاجه، بجد تحفه جدا. نحط بقى على الصلصه ايه معلقه من هريسه الشطه، وبعد كده هنبدا ان احنا نحط كمون والفلفل الاسمر. بس لسه التركايه بتاعتنا اللي تقلب البيت كده وتخلي الكشري تحفه جدا هقول لكم عليها دلوقتي. هنسيب كده ايه الصلصه بتاعتنا شويه. طبعا الصلصه بتاعتنا بتبقى لازما بتاعت الكشري بتبقى خفيفه، لكن هقولك دلوقتي بقى على التركيه اللي انا هحطها بقى على الصلصه. عايزه اقولك هتقلب الدنيا وهتخلي ريحه الكشري الجيران هيخبطوا عليكم من كتر ريحته وطعمه الجميل. هنا بقى ايه حط الدقه بقى، وهي الدقه بقى من الاخر. عايزه اقولك هخليكي تعملي احلى دقه، شويه دقه عسل كده. هنحط بقى معلقه من الزيت، وبعد كده بدأت ان انا حطيت معلقه من الثوم المفروم، شوحتها تشويحه بسيطه، ونزلت بقى ايه بنص كوبايه من الخل على نص كوبايه من الميه. طبعا الخل لو هو خام هتحطي ايه نص كوبايه من الخل على نص كوبايه من الميه، لكن لو هو مش خام هتحطي كوبايه من الخل، عشان في خل ما بيبقاش خام، بيبقى اليومين دول الخل مش عارفه ماله مش حلو خالص. حطيت بقى ايه معلقه من الكمون، وربع معلقه صغيره من الزعفران، هيدي لون تحفه جدا معاكي للخل اللي هو زي بتاع بره بالظبط. حطيت كمان بقى ايه معلقه من الملح، وبعد كده معانا هنا بقى ايه الصلصه. حطيت بقى التركيه بتاعتنا ربع معلقه من القرفه، هي دي بقى اللي بتخلي ريحه الكشري ليه طعم وريحه مش قادره اقول لكم، بتجيب من الاخر للكشري. شايفين الخل تحفه جدا وشكله عامل ازاي؟ تعالوا بقى نعمل مع بعض بقى ايه الشطه اللي هي الزيت الموحوحه جدا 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 ودي اوعى وشك بقى تبقى حامية جدا، يعني خلي بالكم من الشطة اللي هي الزيت دي بالذات. حطيت بقى كده ايه معلقتين من الزيت، ونزلت بالشطة زي ما انتم ما شايفين كده. هبدأ بقى ان انا بشوح كده الشطة مع الزيت، وهنزل بقى بعد كده بقى بايه بكبشة بقى من الصلصة بتاعتنا الجميلة دي. شايفين لون الصلصة عامل ازاي؟ تحفة جدا. وصلصة طبعا الكشري زي ما قلنا ما بتبقاش تقيلة، بتبقى قوامها بيبقى خفيف شوية. نقلب كده وتمام كده ايه الشطه بتاعتنا بقت تحفه. عايزه اقول لكم ريحتها قويه جدا جدا جدا، نخلي بالنا واحنا بنعملها. شايفين عامله ازاي؟ تحفه جدا. تعالوا بقى ايه نعمل بقى احلى طبق كشري تحفه جدا جدا جدا. يعني عايزه اقولك الجيران فعلا هتخبط عليكي جبت بقى ايه اي حاجه بقى انت حابه تحطي فيها، وزي ما انتم شايفين بصوا الشطه لونها عامل ازاي، والخل لا حاجه تاني خالص، تحفه جدا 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 جدا. شايفين عامله ازاي؟ تحفه جدا. هي دي بقى الشطه الزيت التحفه جدا جدا جدا، لونها تحفه جدا. عايزه اقول لكم جميله جدا. ولا الخل بقى يا سلام على الخل، شايفين لونه عامل ازاي؟ تحفه جدا جدا جدا. اعمليه بنفس الطريقه بجد هيعجبك جدا. شايفين الكشري الحله واحده بجد تحفة جدا. شايفين عامل ازاي؟ مفلفل جدا وطالع تحفة جدا جدا جدا، والمكرونة طالعة تحفة جدا فيه متماسكة جدا. والله طالعة حلوة جدا متماسكة ولا معجنة ولا اي حاجة، تحفة جدا جدا. نحط بقى كده شوية من الحمص، ونحط بقى ايه الصلصة بقى بتاعتنا الجميلة التحفة جدا. اتمنى ان كل افكارنا تكون بتعجبكم. لو وصلت لغاية هنا ما تنسيش بقى تشجعينا بلايك وكومنت حلو منكم، بجد بيفرحني جدا. ولو عجبكم فكرتنا ما تنسيش ان انت تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل الاشعارات بتاعتنا الجديدة. احلى طبق كشري مع البصل مع الدقة مع الحمص مع الشطة تحفة جدا.